السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نضيف لكم واحد الأمثلة حول الزمرة الجزئية. في الفيديو السابق كنت وريتكم واحد الخاصيات مهمين في الزمرة الجزئية، كنت وريتهم لكم خاصية مهمة هي اللي غتستعملوها، نعاودو التذكير بها ونعاودو نزيدو نخدمو تمارين أخرين. الخاصية المهمة اللي قلت لكم نقول أن اش إطوار مثلا زمرة جزئية للزمرة جي إطوار إذا وافقت، إذا كانت اش تخالف مجموع الفارغة و اش ضمن الجي. الشرط الثالث هو خاص تكون اكس إيكغيك بريم كتنتمي لاش، لكل اكس و إيكغيك ينتميان إلى اش أوكار. خاص اكس إطوار إيكغيك بريم ينتمي إلى اش، حيث إيكغيك بريم هو مماثل إيكغيك بالنسبة لي جي مزودة بقانون تركيب داخلي هو إطوار. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ هذا هو التعريف اللي قلت لكم. دابا حنا غنعطيو بعض الأمثلة. تصنتو غنحاول نعطيكم، غنحاول نعطيكم أمثلة ومورا غندوز لكم التمارين التطبيقية. تصنتو لي دابا أمثلة. تصنتو دابا قالك لتكن اف، هاهو المثال الأول قالك لتكن كان عفوا اي، عطيك اي هي واحد مجموعة أعداد زوجية. السؤال قالك بين أن اي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس هي زمرة جزئية من زد بلس. نشوف السؤال صافي هي قالك بين أن اي بلس هي زمرة جزئية من زد بلس. صافي ركزو معايا. غنديرو لدينا الشرط الأول اي خاصها تكون كتخالف المجموعة الفارغة. متفقين؟ اي كتخالف المجموعة الفارغة، ولكن اللي كتخالف المجموعة الفارغة خاص تاخد واحد العنصر كينتمي لمجموعة كينتمي اي. مثلا الزيرو غنديرو لأن صفر ينتمي إلى اي. متفقين؟ ولا تاخد مثلا اثنان ينتمي إلى اي، حقاش اثنان عدد زوجي. متفقين؟ لأن غناخدو حنا ديما كناخدو أول حد أول عدد، هاهو صفر ينتمي إلى اي. هادشي علاش اي كتخالف المجموعة الفارغة. متفقين؟ الشرط الثاني خاصها تكون لكل اش قلنا لكل اكس و إيكغيك ينتميان إلى المجموعة الأولى. إلا شفتو القاعدة اللي كتبت لكم دابا اللي هي اي، خاصك تبين أن اكس زائد هاهو القانون إيكغيك بريم ينتمي إلى اي، حيث إيكغيك بريم هي مماثلة إيكغيك بالنسبة ل زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. وتصنتو دابا شنو غنديرو؟ تصنتو غنقولو ليكن اكس و إيكغيك عنصران من اي اي تصنتو اي اكس شحال غتكون كتساوي اثنان ك، و إيكغيك اثنان ك بريم. ولا تقدر تقول اي يوجد واحد ك و ك بريم كينتميو لان، بحيث اكس كتساوي اثنان ك و إيكغيك كتساوي اثنان ك بريم. تقدر دير بحال هكا عاوتاني، كل واحد كاش غيدير، كل واحد كاش غيعبر. متفقين؟ متفقين لحد دابا؟ نخليوه بحال هكا. تصنتو غنديرو لدينا غنديرو لنبين أن إكس فوا إيكغيك بريم أبارتيان، لا ماشي فوا عفوا، عندنا القانون الجمع يعني إكس بلس إيكغيك بريم أبارتيان أ إي.
اش غتقول؟ تصنتوني مزيان. ابارتيان ا اي غتكتب مع، انا نقول لكم واش تكتب. تصنتو مع إيكغيك بريم هي مماثلة إيكغيك بالنسبة للقانون زد مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس. نعاود نشرح لكم. غتكتبوا لي نبين إكس زائد إيكغيك بريم تنتمي إلى إي. غتكملوا مع إيكغيك بريم هي مماثلة إيكغيك بالنسبة لزد مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس. صافي. شتي اللي غتقول؟ عندكم ديروا شي القضية اللي قلت لكم متفقين. ملي غديروها اش غتكتبوا؟ غتخرجوا غتكتبوا لدينا إيكغيك بريم تساوي ناقص إيكغيك، حقاش مماثلة إيكغيك بريم بالنسبة إلى قانون زد مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس. شناهو؟ تصادتو شنو هي مماثلة إيكغيك بالنسبة لمجموعة زد مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس؟ هو ناقص إيكغيك. متفقين؟ غنديرو لدينا إيكغيك بريم تساوي ناقص إيكغيك. إذا خاصكم هادشي خصكم تكونوا عارفينو. مماثل إيكغيك بالنسبة لزد مزود بقانون تركيب داخلي هو بلس هو إيكغيك. إلا كانت عندك الضرب هو واحد على إيكغيك اللي هو إيكغيك موان زد. خصكم تكونوا عارفين هادشي، عارفين صافي حفظتوه. لدينا إيكغيك بريم كتساوي ناقص إيكغيك. إذا سوف نبين أنه إكس ناقص إيكغيك ينتمي إلى إلى إي. متفقين؟ ركزوا معايا شنو ندير؟ لدينا إكس موا إيكغيك اش كتساوي؟ إكس شحال درناها؟ 2 ك ناقص 2 ك بريم. متفقين حدا معايا في هادي ولا لا؟ ولكن تصنتو انا عقصت بواحد القالب وانا غنوريه لكم دابا. تصنتو ليه نتوما دابا نديرو بحال درتو هادشي. تصنتو انا نشرح لكم. تساوي 2 عامل ك ناقص سمحوا لي كابري. متفقين؟ نديرو بحال سيدي نتوما درتو بحال هكا على الامتحان الوطني. درتو هكا كي ندير هكا وكابري كتبتوها. هادشي كتبتوه، انا كتبتو نتوما كتبتوها معايا. ابارتيان ا ان. متفقين؟ وكي خصها تكون هادكا وهاد كابريم كي دايرين ابارتيان ا ان، يعني كي خصها تكون هادكا ناقص كابريم خاصها تكون كتنتمي لان. ولكن سمحوا لي، واش كان ناقص كابريم كتنتمي لان؟ راه ما كتنتميش لان، حقاش تقدر تكون كناقص كابريم سالبه الوغ كتنتمي للزد. الوغ انت فهاد الحاله اش كتقول؟ فهاد الحاله كتقول غنبدل هاد ان غنبدلها بزد او كاري. كيف شفتو هادكا وهاد كابريم راه كانت كتنتمي لان، راني نسيت واحد او كاري، راه خاصني ندير ان او كاري. سمحوا لي خاصني ندير ان او كاري. عاودني باش ما تشوفوش عناصر ديرو ان او كاري. دابا كيف كتشوف قلت لكم عندكم ك ناقص كابريم ماشي كتنتمي لزد، ما كتنتميش عفوا لان. عندكم ك ناقص كابريم ما كتنتميش لان، كتنتمي لزد. يعني هاد ان غتحاول تبدلها بزد او كاري. متفقين؟ عندك كا وكابريم اش كينتميو لزد او كاري. اذا ك ناقص كابريم كي غتكون تاهي كتنتمي لزد. متفقين دابا ولا لا؟ متفاهمين؟ دابا سمحولي دابا متفقين معايا لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ كتسا كتجي صح هادي بلونكو ناضبط. اش كتقول؟ كتقول نضع ك سكوند كتساوي ك ناقص ك بريم مع غتكتب مع ك سكوند appartient à z. إذا x ناقص y تساوي 2 ك سكوند. هاي غنكمل لكم هنا. ومنه x ناقص y appartient à i. وهذا يعني أن x زائد y بريم appartient à i. صافي. وبالتالي فإن i بلس هي الزمرة الجزئية من z بلس. صافي. ولكن هنا اش غتكتبو؟ ملي غديرو يعني x زائد y بريم appartient à i غنكتبو مع y بريم هي مماثلة y، يعني مماثل هي لو سيميتريك، هي مماثلة y بالنسبة
زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس بالفرنسي، يعني زد مونو par la loi de composition interne اللي هو بلس. متفقين؟ دابا نحاول ندوز لكم واحد الأمثلة أخرين. نمسح السبورة. واحد المثال كدرتو لكم في الجزء السابق بالمنهالة. درت لكم واحد المثال قلت لكم خلينا تنديرو الخاصية المميزة وغنستعملو. المهم انا غنكتبو لكم دابا. هو هذا اش كتبت لكم. هاي نضع او هي مجموعة المصفوفات. عطيتكم واحد ا دو زيرو tel que A appartient à R. قالك لنبين أن بلس ليست زمرة جزئية للزمرة N de R مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. هادي شنو غنديرو فيها؟ تبعو معايا. غنكتبو لدينا او كتخالف المجموعة الفارغة بطبيعة الحال. بطبيعة الحال لأن إلا وضعتي أ زيرو اش غتكون؟ واحد زيرو جوج زيرو أبارتيان أ أو. متفقين؟ واش فهمتوني دابا في هادي؟ متفقين. غنكتبو لدينا عندنا سي او ديالنا ام دو ار. متفقين لحد معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. شنو غندير دابا؟ تصنتو ليا شويه عليكم تصنتو. شنو غندير لنبين أن غناخدو واحد عناصر مثلا ام و ان ينتميان إلى او أو كاري تيل كو ام و ام عندي القانون بلس. غندير بلس ان بريم ابارتيان ا او. غتكتب بحيث ان بريم هي مماثلة ان بالنسبة للقانون ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. نعاود نشرح لكم. غتكتبو مع ان بريم هي العنصر المماثل في ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. ان بريم هي مماثلة ان بالنسبة ل ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. فهمتوني ولا لا؟ فاهمين؟ دابا هاد اش غتقول؟ غنقول لدينا ان بريم كتساوي ناقص ان. اذا يكفي ان نبين ولا سوف نبين أن M ناقص N appartient à E. بطبيعة الحال لكل M و N appartient à E au carré. متفقين؟ غنديرو لدينا M كتنتمي E، يعني M اش غادي تساوي؟ واحد أ جوج زيرو. و N appartient à E، يعني N اش غادي تساوي تاني؟ واحد جوج أ بريم زيرو. هذا أ بريم. فهمتوني لحد دابا فهاد؟ دابا خصنا نحسب M ناقص N. متفقين؟ نحسبها لكم هنايا. M ناقص N اش كتساوي؟ 2 N. هاي واحد أ جوج زيرو ناقص N. هاي واحد أ بريم
جوج زيرو. ملي كتكون عندكم الطرح اش كديرو؟ هادي ناقص هادي، واحد ناقص واحد زيرو، جوج ناقص جوج زيرو، ناقص بريم غتبقى ناقص بريم، زيرو ناقص زيرو زيرو. واش دابا هادي دخلنا عليكم بالله واش كتنتمي شوف اش فيها، واحد جوج راه فيها زيرو صفر، الوغ هادي لا تنتمي الى ومنه غتكتب تحت ومنه ام ناقص ان لا تنتمي الى وهذا يعني ان ام ناقص ان بريم لا تنتمي الى مع غتكتب مع ان بريم هي مماثلة ان بالنسبة لام دو ان مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي بلس صافي. وغتكتب ومنه في ان بلس ليست الزمرة الجزئية للزمرة ام دو ان مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس صافي. فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ دابا غندوز لمثال اخر. صنتو قالك في المثال نعتبر المجموعة، هاي المجموعة اللي يعطيك U كتساوي Z appartient à C tel que le module de Z est égal 1. هذه المجموعة عقلوا على هاي. السؤال اللي سولك هنا تشوفو معايا قالك هاي بين أن une fois زمرة تبادلية. حقق السؤال بين أن إي مزودة بقانون التركيب الداخلي والضرب زمرة تبادلية. اش غتقول؟ غتكتب صنتو غتكتب في البداية نعلم أن سي اطوال هذه باش هذه او مجموعة او مجموعة اش فيها؟ واش فيها مجموعة المصفوفات ولا مجموعة الأعداد العقدية ولا مجموعة الأعداد الحقيقية؟ فمجموعة الأعداد العقدية. شنو هو نسمي مجموعة الأعداد العقدية؟ هو السي، يعني غادي السي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو اطوال اللي هو الضرب عفوا. كتقول السي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب، واش كتعرفها زمرة تبادلية؟ هذه ليست زمرة تبادلية، خاص تكون فوقها اطوال. هادشي اش غتقول؟ خاصني نضيف لها واحد اطوال. المهم هادشي خاصكم تكونوا عارفين شنو هو الزمرة. بحال دابا عطاك الضرب كاينه ار اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب، سي اطوال، كي اطوال. واش فهمتوني ولا لا؟ متفقين؟ غادي نعلم ان السي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب شنو هي؟ زمرة تبادلية. متفقين؟ غنديرو إذن يكفي أن نبين أن U مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة سي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. عقلو مزيان. إلا عطاك مجموعة وقالك السؤال بين أن U مزودة بقانون تركيب داخلي الضرب زمرة تبادل، بحال اللي قلت لكم في الفيديو السابق فيديو قبل من هذا قلت لكم إلا كتبغيو تبينوا أن واحد مجموعة زمرة تبادلية ولا زمرة، يكفيكم أنكم تبينوها زمرة جزئية. عقلوا معايا واحد الملحوظة أنا غنقولها لكم كتشوف في التمارين، ولكن تقدروا تستعملوها حتى نتوما. فيما يكونوا عاطينكم مجموعة U ولا مجموعة A ولا مجموعة E، فيما يكون عاطيك شي مجموعة بحال وبغيتي تبينها زمرة بينها زمرة جزئية، ولا بغيتي تبينها زمرة تبادلية بينها زمرة جزئية للزمرة التبادلية. بحال هادي قالك بين أنها زمرة تبادلية. غنعطيك مثال. عطيت مثلا E هي مجموعة تاع المصفوفات كتكتب على هاد الشكل، مثلا A 0 0 في A، حيت A appartient à R. عطيتك مثلا بحال هكا قلت لك بين لي زمرة وسكت، كي غدير؟ غتقول اش غتقول لدينا زمرة. قلت لك بين لي او مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس زمرة.
اش غتقول؟ غتقول في البداية غتقول نعلم أن مثلا سولت لك هذه بين لي الزمرة ولا الزمرة تبادلية. أنا في السؤال سولتك أي سؤال غادي في البداية نعلم أن هذه مجموعة تاع المصفوفات. مجموعة تاع المصفوفات هي ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس. أصلا هاد ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس غيكون عطالك نهار الوطني. نهار الوطني غيكون عطالك الفوق في البداية تاع التمرين. في بداية التمرين غيكون عطاك غيقول لك نذكر ان هذه زمرة تبادلية ولا حلقة واحدية. المهم غيكون ولا جسم. المهم غيكون عاطيك شي تذكير انت غتستعملو. فهمتيني؟ واخا ما يكونش عاطيلك هذه خصك تكون هاضمنها. غتقول نعلم ان هذه زمرة. الا قالك هذه تبادلية غدير لنا تبادلية. متفقين؟ هذيك الساعة غدير. اذا يكفي أن نبين أن أو بلس زمرة جزئية للزمرة ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. صافي هادشي اللي غدير. واش فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ مي إلا كان عاطيك بحال اكس ايكغيك اطوال واحد المجموعة ا بي مثلا كتساوي شي حاجة اللي بغيتي تبينها زمرة، خاصك تبين أن قانون اطوال الجميع كيطبق عنصر محايد وكيطبق عنصر مماثل. متفقين؟ أنا اكتشفت هادي اكتشفتها مع التمارين. هذه ملحوظه قلت لكم تقدروا ديروها فما تكون عندكم مجموعه ولا فما تكون عندكم شي مجموعه باش تبينوها زمره. خاصكم تبينوها زمره جزئيه للزمره اللي معروفه عندكم. ثاني وحده باش تكونوا فهمتوني في القضيه هذه. متفقين؟ دابا هذه يكفينا اننا نبين ان اي فور زمره جزئيه للزمره سي اطوال مزوده بقانون تركيب داخلي اللي هو فور. تصنتوا لي دابا مزيان. مساحة السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. دابا تصنتوا لي دابا سمحوا لي عافاكم الا بغات تكون ضمن انكلو هاد المجموعة سي اطوال. الا بغات تكون ضمن المجموعة سي اطوال كي خاصها تكون لونسومبل خاصها تكون كتخالف سي اطوال. شناهي؟ هي زيرو. يعني المجموعة خاص العنصر اللي كاين هاد المفهوم انا نشرح لكم. كتنتمي للسي اطوال يعني السي اللي هي السي محرومة من الصفر زائد صفر بطبيعة الحال واللي هي صفر. فهمتوني مزيان؟ إلا بغات تكون ضمن هادي خاص يكون داك العنصر اللي غتاخدو وكينتمي خاص يكون داك العنصر اللي غتاخدو من خاص يكون تا هو كينتمي للسي اطوال. داك العنصر اللي غتاخدو من خاصو تا هو ينتمي للسي اطوال. ضروري هادي لحقاش هادي ضمن هادي لحقاش ضمن السي اطوال. متفقين؟ وهاد العنصر هذا اللي خديتو مع السي اطوال كي خاص يكون كيخالف زيرو. متفقين؟ ان هاد العنصر اللي غناخد مع العنصر اللي خصني ناخد مع كي خاص يكون كيخالف صفر. متفقين؟ فهمتوا دابا الفكره ولا لا؟ متفقين؟ هاد العنصر اللي خصني ناخد مع خاص يكون كيخالف صفر. تصنتوا؟ شنو نقول؟ تصنتوا؟ هيا نقول لدينا لكل زد كينتمي المعيار تاع زد يساوي واحد. متفقين؟ إذا اش كتسألني خلال هادشي؟ أن زد يخالف صفر. علاش؟ حقاش إلا كان كيساوي إلا كان زد كيساوي زيرو المعيار تاع زد مغيكونش هو واحد. متفقين؟ ومنه زد ينتمي إلى السي اطوال. متفقين؟ وبالتالي فإناش ضمن سي اطوال. متفقين؟ ولدينا كيخالف لونسومبل في. علاش؟ لأن واحد ينتمي إلى علاش؟ إلا عوضتي زيد بواحد المعيار تاع واحد واش ماشي هو واحد؟
جاوبوني. كاين اللي غيدير لي ان واحد ينتمي الى اي ولا واحد زائد زيرو اي. واحد زائد زيرو اي كينتمي اي، يعني المعيار تاع واحد زائد زيرو اي غيساوي واحد. متفقين؟ حنا نخليو حنا واحد. متفقين؟ دابا شنو غنديرو دابا؟ تصنتو لي دابا وصلنا لداك الشرط الاخير. شنو نقول قبل؟ نقولو ليكن زد واحد و زد اثنان عنصرين من اي. دابا غندير لي نبين ان زد واحد فوا زد جوج بريم. متفقين؟ فوا زد جوج بريم تنتمي اي. غتكتبو هكا نهار الوطن نتوما. غتكتبو مع زد اثنان بريم هو مماثل زد اثنان في سي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب، مع زد اثنان بريم هي مماثلة زد اثنان بالنسبة للسي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. هاديك الساعة غدير لدينا زد اثنان بريم اش كتساوي؟ واحد على زد اثنان تساوي زد اثنان أس ناقص واحد. من واحد دابا تكونو كتفاهمو معايا. شوف زد اثنان بريم كتساوي واحد على زد اثنان كتساوي زد اثنان أس ناقص واحد. دابا شوفو معايا دابا واش متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. غنديرو إذن سوف نبين أن زد واحد فوا واحد على زد اثنان ولا زد اثنان أس ناقص واحد اللي بغات. اللي بغا يش دير يعني زد واحد فوا زد اثنان أس ناقص واحد أبارتيان أ أو. متفقين. دابا خمسة واحد الصبور باش نحاول نكمل لكم هنا. شويه عليكم دابا تصالتو لي دابا غنبينو دابا نحاول حنا دابا حنا خصنا نحاولو نبينو هادي. تصالتو شنو نقولو تصالتو باش اهم باش نبينو ان هادي كتنتمي لهادي. غتكتب هادي تحطها فوق الوسخ. خاصك تبين المعيار تاع زد واحد فوا زد جوج أس ناقص واحد كيساوي واحد أو تأبطأ. هذا هو اللي خصك تبين. تكون فيكم دابا اللي مفهمنيش يقولي هذا هو اللي خصك تبين. واش دابا متفقين ولا لا؟ متفقين. اشنو غنقول لدينا لو موديل دو زد واحد هو زد اثنان أس ناقص واحد. اش يساوي؟ هو لو موديل ديال زد اثنان ديال زد واحد عفوا هو هاد زد اثنان أس ناقص واحد هي واحد على زد اثنان. هادي شحال بغيتي تطبقها؟ كاينين طريقات غدير. كاينه الطريقه الاولى. انا نقول لكم الطريقه الاولى غدير كتساوي لو موديل دو زد واحد على زد اثنان كتساوي لو موديل دو زد واحد على موديل دو زد اثنان. الطريقه الاولى. كاينه الطريقه الاخرى اش غيدير اللي غيدير غنوريكم اللي غيدير. راكم نتوما غتفهموني الطريقه الثانيه. كاينه غادير لو موديل دو زد واحد فوا le module de 1 sur Z يعني est égal le module de Z1 fois 1 sur le module de Z2. دابا شوفوا معايا مزيان دابا واش فهمتوا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنديرو لدينا زد واحد كينتمي لأو أي لو موديل دو زد واحد كيساوي لواحد. متفقين في هادي ولا لا؟ هاي و زد اثنان ينتمي إلى أو أي لو موديل دو زد اثنان كيساوي تا هو واحد. متفقين.
مساحة السبورة شحال نكمل لكم هنا. غندير ومنه فإن عندي زائد واحد على زائد اثنان. هادي شحال هادي؟ ماشي هي المعيار تاع زائد واحد على المعيار تاع زائد جوج؟ ماشي هي ديك اللي لقيت لكم قبيله؟ متفقين؟ المعيار تاع زائد واحد غتعوضو بواحد، إذا اش غتساوي هي؟ المعيار تاع زائد واحد فوق زائد جوج أس ناقص واحد اش غيساوي؟ واحد على واحد، حقاش هادي واحد وهادي تا هي واحد اللي هي واحد. ومنه زائد واحد فوق زائد اثنان أس ناقص واحد ينتمي إلى إو، أي زائد واحد فوا زائد اثنان بريم ينتمي إلى إو، مع زائد اثنان بريم هي مماثلة زائد اثنان بالنسبة ل سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. علاش؟ لحقاش قلنا لنبين أن أو إطوال أو لحقاش نشرح لكم علاش. لحقاش قلنا أو مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة التبادلية سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. عرفتي ديما خاص تزاد اثنان بريم تكون هي مماثلة زائد اثنان بالنسبة للمجموعة الثانية. يعني بحال قلتي المجموعة الثانية بحال قلتي عندك هنا أو فوا زمرة جزئية للزمرة التبادلية سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. ديما خاص تكون هاد المجموعة هادي الثانية ماشي المجموعة الأولى، عقلوا عليها. متفقين؟ وغتقولوا بالتالي فإن أو مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب ها هو زمرة جزئية للزمرة التبادلية سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. ومنه فإن أو مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة تبادلية، وذلك باعتبار سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو ضرب تبادلي. أنا بلاتي أنا بصح لكم صبروا ونكتب لكم هادشي بصح هاد السبورة هادي بلاتي تصاوب. شوف غتقولوا وبالتالي ملي غديرو هادي غتقولوا بالتالي زد فإن تنعفوا أو مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب زمرة جزئية للزمرة التبادلية سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب. متفقين؟ ومنه فإن أو فوا زمرة التبادلية اللي بغيتو ديرو إلا بغيتو تزيدو غتقولو وبما أن في تبادل في سي إطوال هادي راه باينة في راه تبادل في سي إطوال فإن أو مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب زمرة تبادلية. أنا نشرح لكم دابا نبدا. وبالتالي أو فوا زمرة جزئية للزمرة التبادلية سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. إلا بغيتي دير وبما أن سي إطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة تبادلية فإن أو مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة تبادلية. صافي. إلا بغيت تزيد هاد الشرط زيدو. شوف هاد الشرط هذا أفضل شيء زيدو بما أن الضرب تبادلي. مثلا نعطيك مثال هادي كان مثلا قال لك بين مثلا عطاك مجموعة أخرى وقال لك بين زمر اش تقول؟ يبين أن أو مزودة بشي قانون زمرة جزئية للزمرة مثلا ام دو ار مزودة بواحد القانون. التبادل تقدر تحيدها ما تأثرش لك في تمارين. متفقين؟ دابا نتوما حاولوا تخدموا تمارين بزاف باش تحاولوا تكتشفوا هاد الملحوظات هادو اللي قد دابا. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة باش ندوز مثال آخر نعطيكم مثال أخير. تصنتو دابا مثلا عطاك
عطاك اي بهكا، عطاك اي هي المجموعة اللي كتكون من هاد الشكل هذا. عطاك زد تنتمي إلى السي بحيث معيار تاع زد كيساوي واحد. اش دار دابا هو؟ قالك بين أن السؤال بين أن أو مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بليس ليست زمرة جزئية للزمرة مثلا سي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بليس. شوية عليكم اش غتقولوا لنا؟ ركزوا معايا، غنبداو غنقولوا لدينا صنتو عندنا سيدي أو كتخالف المجموعة الفارغة لأن واحد ينتمي إلى أو. متفقين؟ و عندنا أو ضمن السي لحقاش أو مجموعة كتحتوي على مجموعة تاع الأعداد العقدية التي معيارها يساوي واحد. متفقين؟ أو ضمن السي. متفقين؟ الشرط الثالث شنو خصنا نديرو؟ نبين أن لكل إكس و إكغيك ينتميان إلى أو كاري بحيث المعيار بحيث عفوا إكس هو عندي زد. يعني شنو خصني ندير قبل؟ سمحوا لي عافاكم. خاصني نقول ليكن زد واحد و زد اثنان عنصرين من أو. هادي خصني نقول. متفقين؟ هاديك غندير لي نبين أن إكس زد واحد عفوا هنا قانون عندي بلس، يعني بلس زد اثنان بريم كتنتمي أو. غتكتب مع زد اثنان هي مماثلة مع، سمحوا لي تصنتو مزيان، مع زد اثنان بريم هي مماثلة زد اثنان بالنسبة للسي مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. صافي. وغاديك الساعة تكتب ومنه ولدينا غتكتب ومنه زد اثنان بريم كتساوي ناقص زد اثنان، لحقاش مماثل زد اثنان بالنسبة للقانون الجمع هي ناقص اثنان اللي هي المقابل تاعها. متفقين؟ إذا سوف نبين أن هاي زد واحد موان زد اثنان أبارتيان أ أو. متفقين؟ كيف بغيت تبين زد واحد ناقص زد اثنان أبارتيان أ أو؟ يعني خصك تبين أن المعيار غتحط هادي في الوسط ديال زد واحد ناقص زد اثنان أبارتيان أ أو. يعني المعيار تاع زد واحد ناقص زد اثنان عفوا كتساوي واحد. زد واحد ناقص زد اثنان أبارتيان أ أو يعني زد المعيار تاعها كيساوي واحد. متفقين؟ دابا نجي نشوفو نوريكم واش ديرو. غنديرو لدينا المعيار تاع زد واحد ناقص زد اثنان اش كيساوي. دابا انت اش عندك؟ عندك زد واحد و زد اثنان. هاي لدينا زد واحد ينتمي إلى أو أي المعيار تاع زد واحد يساوي واحد و زد اثنان أبارتيان أ أو يعني المعيار تاع زد اثنان يساوي واحد. متفقين؟ ولدينا عندك المعيار تاع زد واحد ناقص زد اثنان أصغر من أو يساوي المعيار تاع زد واحد، ولكن تصنتو هنا خاصها تكون هنا جمع. يعني اش خاصك دير هكا؟ يعني المعيار تاع زد واحد ناقص زد اثنان اش كتساوي؟ هي المعيار تاع زد واحد زائد ناقص زد اثنان. هادي واش تساوي المعيار تاع زد واحد زائد المعيار تاع ناقص زد اثنان؟ لا ما تتساويهاش. هادي راها صغر من أو تساوي المعيار تاع زد واحد زائد المعيار تاع ناقص زد اثنان. يعني المعيار تاع زد واحد يعني هادي، يعني المعيار تاع زد واحد ناقص زد اثنان صغر من المعيار تاع زد واحد زائد أو تساوي المعيار
تاع زد اثنان، يعني صغر أو تساوي واحد. وغادي ومنه زد واحد ناقص زد اثنان لا ينتمي إلى أو، أي زد واحد زائد زد اثنان بريم لا ينتمي إلى أو. علاش ما تنتميش؟ لحقاش معيار ما تيساويش واحد. وغادي ومنه فإن أو بلس ليست زمرة، هذه ليست زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو الجمع. صافي، متفقين لحد دابا في هادي؟ متفقين. في هاد الحصة هادي غنكتفي معكم بهاد القدر هذا. في الحصة المقبلة إن شاء الله غنحاول نضيف لكم بعض التطبيقات إن شاء الله، وغنضيف لكم تشكل الزمرة، وغنضيف لكم تاهما أمثلة تاعهم والتطبيقات تاعهم. صافي، وغندوزو للحلقة إن شاء الله. يلا خليكم دابا في أمان الله.